واش مثلا ما هداك الله تنوض تسيبنا ما نحنجروك. تاكل جنابك. النقعه والحزقه. جيب هذاك الموس وختي بدات تقرد دوكو. وراه بانوا عليك العشوب. ايوا دوك السليبات المخززين انا اللي حطاهم. قول حاشاكم واسكت، الله يعطيك غداره. يا مولانا العفو، بغيت نعرف هي فين كانوا عينيا النهار الاول حتى جبت هاد التابعة. اييه تابعه هي قبيلتك. واش ما نهضرش على حقي؟ انا اللي خصني نقولها، اللي تنظل نضرب تماره وقابله ليك على هبالك ماشي انت. ايوا سير الله ياخذ فيك الحق. الصباحات ولا ما صبحنا على وجهك. انت والله على ديال القماط. ايوا انا فيك غرام ديال رجلي تاني قدامك. واش دابا انا وقت ما هضرت معاك كاع الجيران خصهم يسمعونا، وليت انا ضحكه. والله مسكين انت كتعرف الجيران سداوك يا بنت. الجيران هما اللي ضربتي الجفاف وعاونتيني في الشقة. على خر يا منا ولينا نضربو الجفاف. على كي بنت لك. ايوا على كي بنت لك انا اللي تنظل نسوس كتافي عليك. شغلك هذاك وانا ما لزمته لك. على وقفتي المصيبة. يا بنت الناس جاج قولي ما طلعي للفوق. نشري هذاك الكتيل اللي قدامك وبركة من الفرع. انت هازها شوكتك ما عمرني شفت شي مرة كتعامل مع راجلها بهذا الاسلوب نهائيا بخوازتك. اشنو زعما بتقلب ليا الكفة على راسي؟ غادي عفو انا كل لقيت غير عليك الدار ما نقدرش، ولكن عندي جيت كيقلب على بول بول المعرس حسن ليا من وجهك انت. ايوا وجهك ديال الحبس وهاد الغدا والله لا دقتيه. دابا كديري اللي قال لك راسك. شتي انت والله الا عينيك في المونتيك واش غادي تقتي عليا. وقت ما هضرنا على شي لقومات الخبز بينا نرميوها في جوفنا بدات تدير لنا عليها روكو المفتي بارك الله الاخرى. الاخرى تحني به. هاد المصارن ديالك اللي ما خلاوني ندير والو، كل نهار حاط رزمه بحالك انت هو اللي تيكسكسو ليه بيد الميت وخليوه غير ولا عنده بحال هاد الفلفل. شد انا والله شكلتينا راه ولينا عيطنا يضرب. انت ديال القرطه. والله ما تشهيت لك شي اختي سخون ونتفشوا ليك في الوالدة حتى يخرجوا عيني. راه تحكوا عليا وهادشي راه ما مخرجك للطريق. حتى دابا راني قدامك.